بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. خواتاتي عزازات، اش اخباركم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت يا اختي عند ابتسام So Chic، صالون ديال l'esthétique et de coiffure اللي كنت بارطاجيتو معاكم هاد المدة اللي فاتت. تبارك الله عليها، دارت الواجب مع البنات ديالنا اللي جاو، وراه قالت لي جاوني البنات تبارك الله ما شاء الله. اليوم البنات جيت انا نتهلا في راسي ان شاء الله، وهذا الشيء غادي نخلي لكم localisation باش غادي تجيو عند ابتسام ان شاء الله. مرحبا بنا عندك اختي ابتسام. مرحبا حبيبه، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ الحمد لله حبيبه، الله يخليك. الله يعطيك الخير ابتسام. شوفوا راني تشكيت لها البنات، عندي الشعرة ديالي ودرت les mèches والشعره ديالي تحرقت ولا شعري ولا حرش. وقالت لي عندي واحد ال produit زوين، قلت لي روحي نديرو عليك، واخا ما غاديش نبين لكم البنات على شعري، ولكن هي عندها les vidéos ديالها ان شاء الله غادي نحطو quelques exemples باش البنات ياخذوا فكرة ان شاء الله. ياك ابتسام؟ اختي مرحبا، الله يحفظك. غادي البنات غادي ندير الصباغه وندير هذاك ال produit كي قلتي لي سميتو CSRP. CSRP. انا راني درت les recherches عليه، غير كنسى السميات. حتى نتوما دبروا عليه في اليوتيوب ولا في مواقع التواصل الاجتماعي، راه معروف بزاف وكيشكروه بزاف. يلا البنات اللي بغات دير les soins لشعرها، هذه هي الفرصة. غادي نعطيكم معلومات عليه وغادي نعطيكم يا اختي الثمن، وغادي نعطيكم الثمن حتى ديال الصباغه اللي بغات تصبغ ولا دير les mèches. نعاودوا شوية نفكروا كاع في les articles الحويجات اللي كدير هنايا ابتسام، les gels permanents، كدير manucure pédicure، les soins de visage، les soins des cheveux، ياك ماكياج، دير عروسه، كلشي كاين، blanchiment ديال les dents، كلشي راه كاين هنايا الحاصل. فبقاو معنا، غادي نصور لكم localisation باش تجيو عند ابتسام directement. تبارك الله عليكم خواتاتي، مرحبا بكم. ديروا لنا بزاف ديال like partage واشتراك. مرحبا والف مرحبا. بالنسبة لل localisation، طريق بوقنادل، مسجد عبد البر، هنا في اتجاه الحبوس وهنا في اتجاه المدينة. حنا غادي نمشيو في الجنب ديال المسجد، وهذا هو المحل. شوفوا راه يبان من هنايا. تبارك الله عليكم. شوفوا البنات، هذا هو ال produit اللي حنا نهضروا عليه. يلا وصلها، راه هادو حويجات ديال l'export البنات، هادو حوايج ديال برا. ياك هادي شحال كنتي تقولي لي راه غادي يوصلني؟ راه المهم انا قلت لها هادي شحال من قلت لها باغي ندير les soins شعري. كيما قلت لكم البنات، حراش بزاف ب les mèches، يعني حرق لي شعري الصراحة. والسيدة اللي دارتو لي صراحة ما دارتوليش مزيان، كنت مازال ما كنعرفش انا ابتسام. صافي غادي ندير ان شاء الله les soins. غادي ندير الصباغه الاول وعاد غادي ندير هاد les soins بهاد ال produit هذا. ياك ابتسام؟ هذه تبع ليه هذا كامل، هذا تبع. وهذا قالت لي الكيراتين، ياك بروتين، البروتين. وهذا Black Diamond، هذا الاصلي l'original. البنات غير ركزوا معنا، لان هاد les produits هادو راهم يعني غير القريعه كما قالت لي هي راها كتنقام عليها غالية. يعني كاين البنات اللي كيحسبوا لهم ثمن رخيص وما يعطيوهمش بهاد les marques. مهم ابتسام كتحرص انها تخدم ب les produits ديالها original. تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. بالنسبة للثمن ديال les soins اللي غادي ديري، قلتي لي على حسب الشعر، الا كان شعرها صغير. كل وحده وشعرها، كاين شعرها، كاين اللي شعرها كيشرب ال produit بزاف، كيكون ناشف، يعني شحال ما درتي لها. المهم كيبدا ابتداء 250 درهم وانت طالعه. وحتى الا شعرها الا كان قصير ولا كان طويل، يعني ثاني حتى هنايا كيختلف الثمن. ضروري. تبارك الله عليك ابتسام. وبالنسبة للبروتين حبيبه، حتى هو على حسب الطول ديال الشعر. المهم يعني carré، نقولوا حنا carré قصيرة راه كتبدا ب 600 درهم. d'accord، 600 درهم كديري وحده carré، ولا شحال ما زاد الشعر طوال كتخدمي، حيت ال produit زوين زعما غير كتذكير résultat زوين. كتذكير مثلا les gels permanents. قولي لي كاع الاثمنه باش البنات هكا ياخذوا فكرة، ومن بعد ونعطيوهم هنا les photos ديال، لان تبارك الله الانستغرام ديالك كتحطي ما شاء الله كاع البنات اللي كيكونوا هنايا ويخليوك تصويره كتصوري وتحطي l'exemple باش هما ياخذوا فكرة. وغادي نبارطاجي معكم le lien ديال الانستغرام ديالها البنات، دخلوا عندها، وحتى التيك توك راه كتحط باش هكا تعرفوا. تيك توك، انستغرام، فيسبوك، كلشي كنحط. So Chic هكا، So Chic كلهم فيهم كاع. اللي عندها فيسبوك تلقى فيسبوك، اللي عندها انستغرام تلقى انستغرام، اللي عندها تيك توك تلقى تيك توك، اللي ما عندهاش اليوتيوب دخل عند القناة الوجدي. voilà صافي هذيك. ها انتم يا البنات قولي لنا زعما هكا الامثلة على الثمن. بالنسبة le vernis permanent بال capsule انا درت 120 درهم. بغات شي dessin ولا المهم ما كتزيدش بزاف، يعني كتزيد في 10 دراهم ولا. بالنسبة le gel حتى هو ابتداء 150 درهم، 150 درهم simple، وشحال ما زادت d'accord بغات شي ديكور ولا شي حاجة كتزيد. شنو اخر؟ المهم يعني les faux ongles عاوتاني حتى هما كيطلبوهم لي شي مرات. Les faux ongles مع ال vernis permanent دايرت لهم 80 درهم. ومهم هو مرحبا بكاع. بحال les soins de visage بحال soin de visage 150 درهم، يعني basique كما نقولوا. الا بغات شي soin de visage profond ولا المهم l'épilation داكشي. l'épilation عاوتاني totale راني دايرت لها 150 درهم، يعني راه هذا ثمن fixe اللي ولا 150 درهم. ملي كتكون شي برومو راه كينقص شوية ان شاء الله. ورحنا في المرة الاولى حنا درنا les promos البنات اللي جات راه استافدوا بزاف. داكشي اللي كاين. هذاك بيديكور المرة اللي فاتت كنتي درتي له 150 درهم، واخا تا دابا راه 150 درهم. يعني بصح ما فيه لا manucure، يعني ما فيهش دير الصباغه لضفارها. ان شاء الله ملي درنا les promos راه غادي تعلمنا ونبارطاجيو معكم البنات. انا غير من اليوم انا اللي راني محتاجه هذا الفيديو ماشي هي، وقلت لها نصوروا ونزيدوا نذكروا البنات بك. بالنسبة لل blanchiment، blanchiment حتى هي راها باقية 1000 درهم 3 séances كما كنا درنا هذيك المرة. واخا ماكياج، ماكياج المهم invitée راه 150 درهم invitée. بالنسبة للعروسه راه 700 درهم وعلى حسب هي شنو باغية، داكشي اللي كاين. وبالنسبة للصباغه les mèches، الصباغه عاوتاني على حسب الشعر، كاينه اللي كتحتاج un tube واحد، كاينه اللي تحتاج deux tubes، d'accord هي على حسب. المهم اثمنه زعما مناسبة. شوفوا البنات غادي نخلي لكم هنا، راهم عارفين الاثمنه، وغادي نخلي لهم النمرة ديال ابتسام باش هكا يتواصلوا معاك يسولوا على اي حاجة بغاو، وراها كتساعف معكم البنات. راه كلشي اللي كيسول كيصونيو اللي كيسولوا كنجاوبهم وكتعطيهم ثمن زوين. bien sûr مرحبا. زيدي سكدي مع بناتنا، قال لي تهضر معاه. مرحبا، تبارك الله عليك ابتسام، الله يحفظك. فيك اختي الله يخليك. ورينا هذيك السمية ديالو. شوفوا البنات au fur et à mesure انا نستنى الصباغه تعطي la couleur ديالها. غادي نتكلموا لكم على هاد les sels de bain اللي كيدار بهم les pédicures، وجابت لنا فيهم بزاف ديال les arômes، رويحات زوينين يا سلام. راه عطاتني نشم ديال الياسمين، قلتي لي ديال الياسمين، هذا ديال الخامة، وهذا ديال الورد، وهذا ديال الحامض. تبارك الله غزالين البنات. شفتوا راه ملي كتحلوا هاد القويبصه هكا الريحة رائعة صراحة. وهاد الاملاح هادو كيساعدوا الاسترخاء ديال الرجيلات وكيرطبوهم، كيعطيك واحد البارفان. تبارك الله عليك. وبغيتي تبارطاجي معايا حتى هذا الاخر، هادو ديال الشفار، هادو lifting ديال الشفار اللي كيكونوا شفارهم صغار يعني ما كيبانوش، هادو كيعطيو ديك الدورة. كاين اللي كيكونوا عندهم شفار ماشي دايرين، هادو كيعطيو ديك الدورة، كيزيدوا يطولوا في الشفران. تحطي لهم التصاورات. واخا حلي لي نشوف، حلي باش هما ياخذوا فكرة. هانتوما يا البنات هادو هما les produits اللي غتخدم لكم بهم، هادو باش كيعطيهم ديك الدورة، هادو les étapes اللي يخدموا بهم. d'accord. وكاين حتى هادي اللي قلتي لي عليها قبيلة، وهادي عاوتاني تاع كتفيكسي يعني الحجبان، يعني كتصبغي، كاين اللي كتصبغي ال marron، كاين اللي كتصبغي الكحل. تبارك الله عليك ما شاء الله. تقريبا 2 mois كيبقى. تبارك الله عليك، يعني مده تبارك الله ما شاء الله عليك ابتسام. وتبارك الله راكي كتجيبي les produits ديالك باش تخدمي، باش البنات يلقاو نتيجة زوينة. ما شاء الله عليك. هذه هي ديك شانيل وجديه. ايه.